بسم الله الرحمن الرحيم. موضوعنا النهاردة عن الاستخدام الخاطئ والمتكرر والمتسرع لأدوية نزلات البرد والزكام وأدوية السعال. الحقيقة من الحاجات الدارجة للأسف في مجتمعنا إن كتير جدا من المرضى بيستسهلوا نقدر نقول أو بيتسرعوا شوية مع أي أعراض للبرد أو للإنفلونزا. على طول بيروحوا في الصيدلية بيختاروا هم بعض الأدوية أو بيطلبوا من الصيدلي بعض الأدوية، وعلى اعتبار إن دي تعتبر من الحاجات البسيطة جدا، وإن هم متعودين من زمان إن هم بيستخدموا الأدوية دهيت وبيتعاملوا كأنهم هم الأطباء، يعني بيوصفوا الدواء وبيستخدموه وعارفين إن هم استخدموه قبل كده فبيتعاملوا مع الأمور ببساطة شديدة. الحقيقة إحنا بنوصي بأن يعني دي حاجة ما هياش مناسبة أبدا، ونوصي بتجنب الحكاية دهيت تماما، لأن الموضوع ما هوش بالبساطة المتوقعة. في أدوية كتيرة جدا من أدوية البرد ومن أدوية الزكام بيبقى ليها آثار جانبية خطيرة. يعني كمثال من أشهر المركبات اللي في أدوية البرد المركبات اللي هي تخص الحساسية، والمركبات اللي احنا بنسميها مركبات مزيلة للاحتقان. المركبات دهيت الحقيقة إن هي ليها آثار جانبية جادة جدا، وأهم آثار الجانبية ليها إن هي ممكن تكون من الأدوية اللي بتساهم في رفع الضغط بتاع المريض. وعشان كده الحقيقة إن احنا مش بنستخدمها إلا بضوابط محددة، ومش بنستخدمها إلا بجرعات محددة وفي حالات محددة. يعني كمثال لكده بالنسبة للمريض مريض الضغط المرتفع ممنوع إن احنا نستخدم فيه مثل هذه المركبات. وبرضو المرضى كبار السن برضو لا يفضل إن احنا نستخدم فيهم مثل هذه المركبات. برضو أثر تاني غير مناسب اللي هو أثر هذه المواد على مريض القلب، برضو قد تكون ليه آثار جانبية جادة جدا، وبكده أكون أنا بتعامل مع حالة مرضية بسيطة جدا وبتسبب عنها وبتسبب بواسطة الاستخدام الخاطئ للدواء إن أنا أسبب حاجة أكثر خطورة منها. فطبعا دي حاجة مش من الحكمة في شيء، وكان ممكن أتجنبها بمنتهى السهولة إذا طلبت نصيحة الطبيب. برضو من ضمن الحاجات اللي احنا بسهولة إن احنا بنستخدمها بالنسبة للأطفال الصغيرين أدوية السعال. طبعا أدوية السعال من الحاجات اللي احنا بنحتاجها كتير مع أطفالنا، ولكن لازم نعرف برضو إن أدوية السعال دهيت فيها مركبات قد تسبب شيء من الدوخة، قد تسبب شيء من التعب للطفل، فيها نوع من أنواع المهدئات في بعض الأدوية. برضو استخدامها قد يكون لازم يكون تحت وصف طبيب مختص، لأن بيبقى ليه ضوابط محددة، وكمان لازم نستخدمها لفترة محددة، ما نقدرش نتخطى ونستخدمها لفترات طويلة. ومن الحاجات التانية برضو استخدام المضادات الحيوية. استخدام المضادات الحيوية لازم يكون يعني تحت برضو ضوابط محددة، ولا يفضل أبدا إن احنا نتسرع في استخدام المضادات الحيوية مع كل النزلات بتاعة البرد أو نزلات الزكام اللي بتحصل للأطفال الصغيرين، وإلا احنا كده مش هنسيب فرصة لجهاز المناعة للطفل إن هو يقوم بدوره. الاعتماد برضو على المضادات الحيوية دي مش من الحاجات الكويسة، وبتأثر على الجسم بوجه عام وبتأثر عليه تأثير سلبي. فما لم يكون هناك مبرر لاستخدام المضادات الحيوية فمش لا ينصح بأن احنا نستخدمها.